من أجل سلامتكم. الرجاء الابتعاد من المكان والتوجه إلى منازلكم من أجل سلامتكم. Please be away from the beach and return back to your home for your safety. Please be away from the beach and return back to your home. تدرب عليه شيء يسوي Please be away from the beach and return back to your home for your safety. Please be away from the beach and return back to your home for your safety. الرجاء الابتعاد من المكان والتوجه إلى منازلكم من أجل سلامتكم. الرجاء الابتعاد من المكان والتوجه إلى منازلكم من أجل سلامتكم. من المكان والتوجه إلى منازلكم من أجل سلامتكم. الرجاء الابتعاد من المكان